اذا انت زوالي وباباك زوالي وتشوف فيها انت في مخك باللي ما عندكش la chance في البلاد، حتى اذا عندك chance راح تخدم خدمة تاع 3 ملايين ولا 4 ملايين في البلاد، خويا هز كابتك وارواح. الطريقة اللي تجي بها ما ننصحكش بها، ربي يسهل عليك، ولكن اتمنى واتمنى واتمنى هاجر يا صديقي العزيز. ما شوف باباك زوالي ما عندكش، حب تعاون باباك، تشوف في امك محتاجه، تشوف في اختك محتاجه، وانت حب تعاونهم. صاحبي هاجر. وما نهضر على الفئة اللي ما عندهمش la chance في البلاد ومن مناطق الظل. هاجر. كاين واحد العقدة كاينه عندنا على les Algériens تاع انه واحد كيجي لفرنسا كي لازم كي يهبط لازم اني درت التاويل باش نهبط، ما درتش التاويل ما نهبطش. لا، العقدة هذه زعما هو كون قاعد في البلاد حيدير التاويل. واش فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ تشاتش واحد تلقى واحد 10 سنين حب يهبط للبلاد يقول لك ما نهبطش، ما هبطش، هبط بطوموبيل. زعما les Algériens حنا اللي يطلع لهنا يبقاو يستناو فيك ويقابروا فيه، لازم يجيب معاه الملاير باش يعجبهم الحال. كي يجي علاه كي قعدت انت كون قعدت في البلاد حدير الصوارد تشاتشي.